يا سيد الكلمات، أيها القريب الحاضر في القصيدة وأحرف الهجاء، أيها القريب الأقرب للروح من الأنفاس، لكن حر البعد كوى أضلعي، قلبك دافئ وقلبي لك الحطب. أنت من طين وصلصال وأنا من فتات بقاياك. لا تغادريني، لا تغادريني قبل أن أمضي إليك. بعض مني مبعثر هناك، خنقته صحوة لغة العاشقين أنفاسا. ارقصي على حواف قلبي، من مثلي لا يموت إلا فيك. وما الشعر إلا لغة تتقنها عيني. اقرأ اقرأ. أنا وأنت كيف التقينا ولم نلتقي بعد؟ كنت أبحث عنك من زمن، وحين وجدتك حبيبي أضعتني فيك. يريدني الحنين أن أستقي، لأنك ظلي أتبعك. حافل يومي بك، أهديك عيني لتراني. رب حرف يفيء بين عينيك وعيني، زينته بالقبل. وحدك من علمني كيف يكون المطر بكاء وغناء ولهفة مشتاق وضمة عناق. أحب كفه حين راحت أصابعه تلملم الليل عن شعري. كنت في حكم الغياب، وحين حضرت اجتمعت الحواس، وبين أخذ وهات ودمع وقبل وعناق. لا تضغطي على قلبي بشدة، أخاف أن أوجعك لأنك فيه. مضى قلبي إليك بيسر، فاحمله برفق، أمانة لديك. سأقتسمك بيني وبيني، فهل تقبل القسمة؟ رفقا بقلب ما زاده الهوى إلا هوى. تعلق بشفيف قول وحبائل هوى حتى هوى. أنا المعجونة بالريح والتحولات والمطر، أنا النقطة الذائبة من سفر. جعبتي أوراق الشجر، والحب لحظه خفر. الصدق حسامي والعشق هيامي، أنتظر
أنتظر فرصة قدر بالصبر.